الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور سبحانه لا يحصي عدد نعمته العادون ولا يؤدي حق شكره الحامدون ولا يبلغ مدى عظمته الواصفون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وأغننا بفضلك عن عبادك ونورنا بهداك وجعلنا ممن أقبلت عليه فأعرض عمن سواك اللهم إنا نسألك أن تجعلنا ممن كفرت عنهم السيئات ومحصت عنهم الخطيئات وغفرت لهم الزلات فأنت أهل التوبة وأهل المغفرة اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك اللهم إنا نستغفرك لما تبنا إليك منه ثم عدنا إليه نستغفرك لما وعدناك ثم أخلفناك نستغفرك مما أردنا به وجهك فخالطه ما ليس لك نستغفرك للنعم التي أنعمت بها علينا فتقوينا بها على معصيتك نستغفرك يا عالم الغيب والشهادة يا رحمن يا رحيم من كل ذنب أو معصية ارتكبناها في ليل أو نهار أو سر أو علانية اللهم يا من لوجهه وعنت الوجوه بيض وجوهنا بالنظر إليك بيض وجوهنا بالنظر إليك واملأ قلوبنا من المحبة لك وأجرنا من ذل التوبيخ غدا بين يديك
اللهم أسعدنا بتقواك، واجعل عملنا في رضاك، واجعلنا نخشاك كأننا نراك. اللهم رضنا بقضائك، وبارك لنا في أقدارك. اللهم يا حي يا قيوم، لا تجعلنا بمعصيتك من المطرودين، ولا من رحمتك آيسين. اللهم يا من هو أقرب إلينا من حبل الوريد، يا فعالا لما يريد. اللهم يا من يحول بين المرء وقلبه، اللهم حل بيننا وبين من يؤذينا. اللهم يا من قلت أليس الله بكاف عبده، اللهم اكفنا هموم الدنيا والآخرة، اللهم اكفنا هموم الدنيا والآخرة. اللهم فرج عنا كل ضيق، ولا تحملنا ما لا نطيق، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق حاكم هذه البلاد ونائبه وولي عهده إلى ما تحب وترضى. اللهم وفق حكام الإمارات لكل خير يا رب العالمين. اللهم اكلأهم جميعا بعنايتك، واحفظهم بحفظك، وأدم عليهم عافيتك يا سميع الدعاء. اللهم ارحم الشيخ زائد، اللهم ارحمه رحمة من عندك تغنيه بها عن رحمة من سواك. اللهم املأ قبره مسكا وطيبا، اللهم املأ قبره مسكا وطيبا، وأبدله بالحبيب حبيبا. اللهم أحسن إليه كما أحسن إلى خلقك، اللهم أكرمه كما أكرم خلقك. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم إنا شهداؤك في أرضك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على حبيبنا محمد، ما تعاقب ليل ونهار، ما غردت الأطيار، ما جرت الأنهار، ما قعد قاعد أو سار، وسلم تسليما كثيرا.